قنبلة جديدة الاخوان خرجت اليوم في مجال الذكاء الاصطناعي وفي مجال توليد الفيديوهات عن طريق الذكاء الاصطناعي. كل ما عليكم هو انكم تدخلوا ال App Store ديالكم وتكتبوا Bing، من بعد غطلع لكم هاد l'application هادي، غادي تيليشارجيوها. بعد ما كتيليشارجيو l'application كتدخلوا ليها وكتفتحوا فيها compte عادي وكتوركوا على try now. كل ما عليك هو تدخل وصف صغير وقصير، وهاد الاداة غادي تولد لك فيديو واقعي بجوده عالية في ثواني. دابا غنمشيو ChatGPT اللي غيعاوننا في هذا الوصف هذا. كنجيو ChatGPT وكنكتبوا ليه اشنو بغينا. كما كتشوفوا، انا جيت ل ChatGPT وعطيته وصف بسيط، ولكن الاهم من هادشي كامل، ملي كتكتب ليه يعطيك الوصف ديال ال prompt اللي بغيتي، كتقول ليه في حدود 480 حرف فقط، لان الا فتي 480 حرف ما كتقدرش الاداة انها تولد لك هاد الفيديو هذا. من بعد كنتسناو ChatGPT يعطينا ال prompt ديالنا، وما علينا الان هو نديرو ليها copier coller في هذاك التطبيق فقط. كنديرو copier paste هنا وكنديرو create وكنتسناو شويه، وهذه هي النتيجة اللي غتخرج لينا. كما كتشوفوا، نتيجة واقعية خياليه، ما تقدرش تفرق بينها وبين الواقع نهائيا.